وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. السلام عليكم حبايبي، رجعت لكم تاني في الفلوج بتاع مشتريات العروسة. زي ما انتم شايفين كده احنا طلعنا للدور اللي فيه الغيارات الداخلية. ده حمالات الصدر طبعا بشتى الانواع وبكل انواع الحمالات. وده طبعا قمصان النوم برضو في كل رف فيه قمصان نوم اللي هي مختصة. ممكن تاخدي 3 من كل نوع، تاخدي 3 قمصان من كل نوع من القمصان اللي انتوا شايفينها دي. بس تنوعيهم براحتك، يعني الالوان اللي انت عايزاها. هتشوفي كده الحاجات اللي احنا هنجيبها، هنجيب كميات. وبص كده من كل نوع بناخد مثلا ربع دستة، نص دستة يعني كده يعني. حاجات منتهى الجمال ومنتهى الروعة. ده القسم بتاع الجينز، في كل ما يخص الجنس، جيبات، منطلونات. جنب القسم بتاع الغيارات الداخلية برضو قسم جميل جدا برضو، فيه كل ما تشتهيه من لبس وكده، ومنطلونات، حتى مثلا البرمودات. كل حاجة تشوفيها عندك هتلقيها متوافرة جدا جدا. المول ده يمكن أنا أول مرة في بلدي أعرفه وأشوفه، لكن في جميع الحاجات اللي شفتها أنا بصراحة اتبسطت بيها جدا. بندور اهو عشان بنكمل لها حاجتها. طبعا الحاجات بتاعت العروسه مش بس دي، دي مجرد كماله بس فقط لا غير. حاجات كده بنكملها، نطلع الدور اللي فوق اللي هو الدور الثالث علشان نشوف الغيارات البيتي والبجايم. هنشوف ادينا اهو، هنركب مع بعضينا ونشوف ايه هي الحاجات اللي هتشوفوها معانا. ممتازة جدا طبعا. بتبقى علامة الدور هي فيه بيحطوا على السلم اللي هو النوع اللي انت راكباله، سواء بيتي او خروج او غيارات داخلية او كده. راكبين اهو على السلم. هنشوف الغيارات التيراء، قصدي العبايات والبجايم، وقصدي وبجامل، ايوه بجامل العرايس والحاجات ممتازه جدا. هنشوفها اهو مع بعضينا. طبعا دخلنا نحن اهو القسم البيتي، حاجات ممتازه جدا. بصوا العبايات جميله ازاي واسعارها حلوه خالص. بصراحه انا المول ده عجبني جدا. يعني اي عروسه كنا المفروض نروح 50 60 محل عشان نشوف الحاجات دي، ده كله موجود في مول واحد. بصوا كده قدامكم اهو العبايات الحلوه الجميله جدا دي. وبرضو زي ما قلت لكم في الاول، اللي عاجبني فيه انك مش بتسأل على اسعار، الاسعار مكتوبة عندك وبتاخدي الكمية اللي انت عايزاها. هنا برضو الحاجات اللي بتبقى في الكراتين، بتبقى يعني اللي انت مش تلقيه معلق في الشماعات، تلقيه موجود في الكراتين وتاخدي منه الكمية اللي انت عايزاها. برضو بأسعار حلوة خالص ومن غير ما تلف وتدور كله قدامك اهو. حتى الرجالة هي بتاخد برضو البنات اهو. وفي فلت وفي قطاعي، وفي يعني مثلا بالدست، وفي بالفلت، يعني تاخدي كذا حاجة من كذا نوع. ممتاز جدا جدا. وبصراحة حاجات يعني في منتهى الروعة. طبعا دي قمصان النوم. طبعا انا مش غلط ان انا اصور قمصان النوم ده، لان احنا ده محل عام للناس كلها، فيه رجاله وفيه سيدات وفيه كله. واحنا بنشتري جهاز عروسة، واكيد جهاز العروسة في حاجات زي كده لازم بنشتريها. طبعا اللي هيدخل في الفيديو كل واحدة هتجهز بنتها. مفيش راجل هيخش يدور يشوف هيجهز بنته غيرات ولا جلاليب ولا هدوم ولا عبايات ولا الكلام ده. طبعا العامله دي اللي شغاله طبعا بكل ما نقول لها على طلب يعني تجيبه لنا وتشوف لنا الاسعار والكلام ده يعني، وتقول لنا ايه اللي احنا عايزينه، يعني اذا كان في منه جمله او كام حته ناخدها او الكلام ده. طبعا احنا العروسه بناخد لها من كل نوع مثلا من كل نوع 6 او من كل نوع 3 ونكمل. طبعا كل بنت بتبقى الشيء الوحيد والفرحه الكبيره ليها اللي هي القمصان والهدوم والفساتين والتيرات وعباية الاستقبال والحاجات دي. طبعا الحاجات دي معروضة في الفاترين وفي المحلات بشتى الطرق. انا ما كله ده يعني. بص كده الالوان والحاجات دي، انا رحت اجيب حاجات زي كده البنت. بص القميص ده انا رحت اجيبه من مكان في سوهاج. قال لي ان القميص ده كان مش عارفه بكام يعني مبلغ كبير.
برضو التايير ده كان غالي جدا. تايرات برضو حلوة خالص، و... الستانات برضو، الستانات بتبقى دايما قمصان النوم الستان والأرواب الستان بتبقى غالية جدا، فبرضو بنجيب منها للعروسة علشان تبقى كل حاجة عندها موجودة، ما فيش حاجة ناقصة. لازم تدخل كاملة من كله. طبعا ده عادات وتقاليد عندنا نحن، مش واكيد في كل البلاد. يعني ربنا يا رب يعين الوالدين يا رب على بناتهم واولادهم، وان شاء الله يا رب البنات كلها تتهنى وتتسعد في بيوتها، وعقبالكم كلكم، عقبال بناتكم وعقبال اولادكم، تفرحوا بيهم يا رب ان شاء الله وتجهزوهم. اجمل حاجه في الدنيا انك تجهز عروسه. ولو انت الواحد هيتداين على العروسه ويجهزها ويطلعها، يعني بتبقى في منتهى السعاده حتى لو هيتداين. اما الحمد لله العروسه دي ربنا يكرمهم ان شاء الله يا رب، هي وزوجها، ويخلفوا صبيان وبنات، وربنا يهنيهم يا رب يتم لهم على خير. طبعا الحاجات دي بقايا الجهاز، يعني احنا دخلنا المول ده بنجيبوا البقايا اللي كانت ناقصه بس. ولذلك برضو كله ده بنحطوه كله في كراتين او في اكياس كبيره او كده، وهم طبعا بيحطوا لنا الحاجات دي كلها، بيكوموها على بعض ويحسبوها، ونطلع بعد كده ندفع الفلوس بتاعت الجهاز كله، وناخد بعضنا ونتكل على الله. اما الحاجات اللي انتم شايفينها دي كلها فبننجيها بمجرد بس يعني اختيارات للعروسه فقط لا غير. بنشاركها احنا الالوان، بنشاركها ازاي تعمل ايه. دخلنا بقى هنا كده على قسم الطرح. قسم الطرح دي واللي هي الحجابات ممتازه جدا، وكلها ستايلات حلوه وموضه. ستايلات الموضه كلها جميله جدا. بص النوع ده جميل خالص ورخيص برضو، وانواع تانية حلوه خالص كده. ده قسم كامل مليان طرح. بص ده الانواع الجميله دي، يعني كل ما انت تشتهيه تلقيه عندي كده. اللي طالع موضه برضو، بص كده جميل خالص برضو، اسعاره حلوه جدا. يعني ما بصراحه انت لو دخلتي قسم الطرح دي كل ما تتمنيه تلقيه فيها. مش يعني تدخل المول ده مش تحتاجي تطلع منه تاني. بصراحه ممتاز ممتاز ممتاز. بص كده حتى الحاجات اللي هي السادة دي جميلة جدا. وبرضو ده شافون حلو خالص برضو، سادة شافون جميل جدا. يعني الطرح دي في البنات بتحتار يعني، عشان بتركب كذا طرحة على بعض. فهنا البندانات مع بعضيها والطرح يعني بصراحة ممتاز. هنا برضو الحاجات هي اللي احنا العروسة اختارتها، يعني بنحطها كلها كده اهو على بعضها عشان كله ده يتكيس ويتحاسب عليه. كده احنا جربنا نخلص الجهاز بتاع العروسة، وبناخد البقايا. طبعا انا بوريكم المول، ولكن الحاجات اللي بنختارها بنوديها على طول عند الخزنة. بص جميل خالص، العباية دي جميلة جدا جدا. بص منظرها هي بتبقى مرسومة على العلبة من بره، ولكن من جوه نفس الشكل برضو، بس عشان ما تقعديش تفتحي وتخربي لهم في العلب وتبوظي في العلب. طبعا عرايس الدنيا وبنات الدنيا ورجاله وسيدات كله بيشتري، لان يعني انت بتخشي تاخدي جمله زي ما كنا تاخدي مثلا ايه من بره. لما تكوني انت داخله تاخدي جمله تلقي حاجه. بص كده البيجامه دي جميله جدا قطيفه. بص كده جميله خالص خالص خالص، واللون حلو، فيه كذا لون منيها برضو. بص القطيفه بتاعتها ناعمه وحلوه خالص كده، وستايلها جميل جدا. وفي كذا نوع جنبيها اهو، يعني برضو العروسه بتختار كذا حاجه منيها. وفي شنط برضو، شنط. وفي بتاعتي اللي هو انا طبعا وريتكم قسم المفروشات والحاجات اللي جبناها والفوط والحاجات دي في الفيديو اللي فات. طبعا انا حبيت اعمل لكم الفيديو على مرتين عشان طويل عليكم، مش عايزه اطول عليكم. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بجايم حلوة خالص للعرايس والغير العرايس برضو، للسيدات للبنات كله اهو. برضو في انواع تاني في كراتين اهي. وبرضو شكل العباية مرسومة على العلبة من بره، على اساس ما تحتريش يعني تشوفي الشكل ايه. نفس النوع زي كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصراحة تجهيز عروسة فرحة. يا رب عقبال بناتكم واولادكم يا رب ان شاء الله. والله انا رايحه معاهم بس فرحانه جدا ومبسوطه، لاني احنا عندنا سترة البنات حلوه خالص كده. احنا نعتبر خلصنا، بنحط الحاجات كلها بنحاسب عليها وهنتكل على الله. كده حبايبي احنا خلصنا كل المشتريات اهي وجبناها اهي، حطيناها على المحطه دي اهو، مستنين القطر اهو لحد ما
يجي القطر. طبعا اهي الحاجات اللي احنا جبناها دي كلها مكيسينها لنا في اكياس ومبسطرينها، وكل طلبات العروسه اهو زي ما انتم شايفين كده. وطبعا ادي السكه الحديد اهي، مستنيين نشوفوا لما يجي القطر ان شاء الله، عقبال بناتكم واولادكم يا رب ان شاء الله. طبعا انا وريتكم من الالف للياء من اول ما دخلنا لحد ما خلصنا خالص كده. اهي الحاجات كلها اهي. طبعا دي الحاجات اللي هي البيتي، القمصان، حاجات بسيطة يعني، مش هو الجهاز كامل يعني، بس دي بقايا اللي هي حاجة العروسة. يا رب إن شاء الله يهنينا ويهني بناتنا يا رب يتجوزوا، كل بنت يا رب تتجوز وتتساعد في بيتها، وعقبال بناتكم وأولادكم يا رب إن شاء الله. وحبايبي كده الفيديو خلص. لو عجبكم الفيديو والمشتريات والمول والطلبات اللي شفناها وشفتوها معايا، يا رب كده تعجبكم إن شاء الله. اضغط لايك، اشترك في قناتي لو مش مشتركة، شير الفيديو لاصحابك وحبايبك. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.